Madame, Monsieur, bonsoir. Le monde du théâtre, du cinéma et de la télévision est en deuil. Deux monstres sacrés se sont éteints entre hier soir et ce matin. Notre doyenne surnommée la fleur du théâtre, Madame Nouria, qui a traversé le temps et qui, du haut de ses 99 ans, finira par tirer sa révérence. Et l'enfant du vieux rocher, Ammi El Bachir Ben Mohamed, qui s'en est allé à 86 ans des suites d'une longue maladie. Madame Nouria et Ammi El Bachir étaient des pionniers du quatrième art en Algérie. Des autodidactes qui se sont imposés au fil du temps aux côtés de leurs compères. Nouria, aux côtés de son mari Mustapha Qazdarli, ses amis Boualem Raïs et Mustapha Badir, ou encore l'un des pères fondateurs du théâtre algérien, Mahieddine Bachtarzi, qui la prendra sous son aile en compagnie d'autres comédiens bien sûr. Ammi El Bachir, quant à lui, fera ses débuts dans les années 60 et montera sur les planches en tant que comédien amateur, aux côtés de Rachid Zermi, Touache ou encore L'Haj Smaïn. Fonctionnaire dans le monde hospitalier, il se passionnera pour la comédie et finira par tourner pour la télévision avec Mohamed Fodil Hazourli, Amar Mahsen ou encore Aziz Choulah. Arsab Ouaoutar le fera découvrir sur le petit écran, au grand bonheur des téléspectateurs. Ce soir, Canal Algérie et la télévision algérienne présentent leurs sincères condoléances aux familles, proches et amis des défunts et leur rend hommage à travers l'émission Séquences d'archives et des épisodes de Arsab Ouaoutar et Nessim City. Nouria, Ammi El Bachir, الله يرحمكم. Merci pour tout ce que vous avez apporté pour le monde de la culture. On ne vous oubliera jamais. Bonsoir à tous, heureuse de vous retrouver pour une nouvelle saison de Séquences d'archives. Pour ce nouveau numéro, nous avons décidé de vous présenter une grande dame du monde théâtral, cinématographique et télévisuel. Elle est l'une des pionnières du quatrième art en Algérie. Surnommée la fleur du théâtre algérien, j'ai l'honneur de rendre hommage ce soir à Nouria. Figurez-vous que le nom de Nouria n'est qu'un sobriquet artistique né d'un parcours de circonstances invraisemblable et pourtant vrai. Son vrai nom est Khadija Ben Aïda. Elle doit son nom d'artiste à ses amis de toujours, Mustapha Badir et Boualem Raïs. Mais commençons par le commencement. Nouria est née Khadija Ben Aïda un 23 août 1921 au village de Hami Moussa dans la wilaya de Tissemsilt. Elle est la fille unique d'une famille modeste dont le père est agriculteur. Elle n'ira pas à l'école, mais apprendra à partir de 13-14 ans la couture dans le tas comme toutes les filles du village. En 1940, lors de vacances chez sa demi-sœur à Mostaganem, Nouria fait une rencontre déterminante qui bouleversera sa vie. Celle de croiser sur son chemin le grand Mustapha Qazdarli, né Mustapha Douhrir, jeune bachelier issu d'une famille noble. Il tombe amoureux et se marie malgré les réticences de la famille de Qazdarli. Le couple finira par s'installer à Alger la même année. إيه يا l'Opéra d'Alger، المسرح الوطني الجزائري. الكتاب تاع الرواية الأولى اللي لعبناها فوق هذه الخشبات. نعم راني تابتة في 45، راني تابتة على ذيك الرواية مصايب اليتيم. مصايب اليتيم هي الرواية الأولى. وعام من بعد 1946 لعبنا رواية خالد le Samson algérien، راني كتبت عليها. Samson algérien مع حبيب رضا، حبيب رضا، كلثوم، لطيفة، انتي، مصطفى كاتب، هنا سيساني، جماعة اللي كانوا في هذاك الوقت. لو كان نخمم على الماكلة والشراب كنت نبقى في دار بابا، في دار بابا كاع كنت ناكل ونشرب. راني عارف باللي في دار باباك ما كان يخصك حتى شيء، لكن هذا حمام الوان متاعك معمول للمرفهين، للمرفهين وإلا للمهابل. مليح، عندك الحق. اما انا مهبوله. معلوم، على خاطر ما حبيتيش تفهمي، عييت نفهم فيك والو. يا قلت لك قداش من مرة باللي هذا حمام الوان تاعك يلزمنا بالاقل 10,000 فرنك. 10,000 بعدا. بركة بركة. خداوت جارتنا مرت السي قدور، قالت لي باللي هي وراجلها وبناتها وولدها الصغير قعدوا 7 ايام ما سقى منهم الا 5000، وقيله راني غالطه 4000 فرنك برك. مليح يا لالا. صباح الخير يا سيداتي، عندك اش حاجة للبيع؟ صباح الخير يا سيدي. نعم عندي حوايج للبيع، واش تشري؟ جميع الشيء اللي ينباع يا سيداتي. واش تعني بجميع الشيء؟ القماش القديم، الشوالق، البالطوات، المواعن، القش، كل حاجة يا سيداتي. ياه، اما لا استنى شوية. هاك هاد السروال. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. هذا 4000 فرنك نروح الحمام الوان. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. وبهذا الربعة نروح الحمام ريغة. يبقاو لي واحد، زوج. وبهاد 2000 فرنك واش نواسي؟ راني صبتها. بهاد 2000 فرنك نشري وحدة تزيينة غاية، الحماير والبودور. سمحولي، سمحولي. سماح سماح. واش قلت يا لا خيرة؟ نقولوا لهم على الولد. وشنو هبلت؟ قبل كل شيء هذاك الكموسه اللي عندك. اش بالكموسه؟ شوية بشوية ما تبكيش. يا قلت لك الدراهم من بعد، ما دام ما صبتيليش عروسه لوليدي فراك ما نعطيهولك. بابا بابا شحال حامق انت يا سي ابراهيم، اش بيك؟ شكون كلمك على الدراهم؟ اش بيك؟ تحبي نعطي لك الدراهم وانت ما خدمتيليش شغلك؟ اعطي لها الكموسه. يا ودي راني نتكلمك على الكموسه، انا لا حاجة البارح باش نحي ثقاف لوليدك ولا نسيت؟ يقول لي هكذا. اي هاك، وشوفي كاش ديري قبل ما يجوا. هاك. نواسيرو هذا المحرم على راسه. واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. يا ربي نجيبها في الصباح. واش راكي ديري؟ حبيتي تعمري لهم البيت بالملح. اسكت هاك، واسي هذه الكموسه في المكتوبة نتاعك. يا ودي ديروا لي اللي هو اللي راهم تقف زيدي له حقي. اسكت اسكت، هذوك رانا واجدين. ايه واقيلا راهم يتشاوروا على الصداق. فاقوا والله ما نزيد اكثر من 50,000. ايه هكذا. بصح تهلا، ما تنساش حقها ودي. نشوفوا نشوفوا. والطفله تعرفيها؟ قارية ثوبه. ولاش يتكلموا معاه ولاش يجاوبهم؟ وحنا لاش جينا باش هو يتكلم علينا؟ كيفاش؟ واش حبيتي تقولي؟ حبيت نقول كي يجيو يتكلموا معاه نقطعوا لهم الكلام ونجاوبوا حنا فيما نضربوا. ومن بعد؟ إيه كي تفرهنا نزيدو نعقدوا في دار القاضي وعلى النبي صلاة الناس. ومن بعد نهار العرس كاش يتفاهم مع العروسة، ها؟ نجاوب انا فيما نضربوا. ايه ذاك الوقت تكون فرات والعقد يكون مخدوم، ما ينجموش يولوا لورا. ايه هادي شوفها مليح كيما حبيتي، بصح اذا هاد الزواج ما كانش منه فرك ما نعطيهولك. مليح مليح يا سيدي ما تخلصنيش. Mustapha Kazdali chamboulera donc la vie de Khadija, car son mari, alors employé à l'EGA, Électricité et Gaz d'Algérie, se découvre une passion pour le théâtre aux côtés de ses compagnons de toujours, Mustapha Bedia et Boualem Raïs, avec qui il crée la troupe amateur Le Croissant Algérien. Nouria découvre donc cet univers artistique qui la rapprochera du monde de la comédie, du rire et de la tragédie. La troupe s'agrandira avec le temps. Les rejoindront par la suite Tayyib Aboul Hassan, Abdelrahman Aziz, Hassan Hassani, Latifa Delila et Abdelkader Safiri. Ce sera désormais la troupe des artistes associés. Mais encore une fois, Nouria, ou plutôt Khadija, n'est que la femme de Qasdali, ou encore la grande sœur qui aide aux dépenses de la troupe. C'est une femme qui approuve ce que fait son mari et ses amis, mais qui, il faut l'admettre, s'ennuie. Je vous propose donc d'écouter Khadija vous raconter les circonstances qui l'amèneront à Nouria. دخلت للفنانة صدفة. أنا كنت قاعدة في الدار، يعني مرا نتاع الدار، وزوجي كان بدا مع بعد المصغر حبابو بديع، عبد الرحمن عزيز، بوعلام الرايس الله يرحمه. أما لا كانوا يعملوا جولات في القطر الجزائري، كانوا يروحوا، وانا ذاك الوقت كنت نخيط وكنت نطم شويه دراهم. راحوا هما عملوا جوله، يعني شويه دقت بيهم في عملت قسنطينه في الشرق. اما لا حتى جا سي مصطفى قصدرلي سنه في 45 هكذا كاينه، وقت اللي كانت الضربه نتاع خراطه وقالمه كيما بدات هكذا كاينه شويه الطوره نتاعنا تتحرك. اما لا جا ليا قال لي شوفي ماذا بك لو كان تسلفي لي شويه دراهم، راني خليت، يعني قال لي المصغر في قسنطينه ما خرجتش علينا ولزمنا الصاله وكذا وكذا، راك تعرف بدا يخدم فيا. لا علينا، جيت انا قلت له معليش بصح بشرط انا ما نعرفش قسنطينه وعمري ما خرجت من الجزائر، ماذا بك من الجزائر ماذا بك نجي معاكم شويه نتجول نشوف. قلت لها يا ودي تتعبي لو في قسنطينه، غدا في عنابه، غدا في سوق هراس، باتنا، هادو. قالت لي معليش، واش انا راني صغيره عندي 25 سنه في عمري، معليش نروح معاكم. هيا الله يبارك، هيا امشي معنا. كنا نروحوا في شمال ديفير، لحقنا اللاكا نستناو فنانه تجينا دليله، ما الله يرحمها واقيلا ماتت، باش تجي ترى قريب يقلع ممثلين تما موسيقيين، عبد الرحمن عزيز، الدنيا لطيفه، كل ما كانش. قعدوا مهولين وكيفاش وكيفاش والروايه تحبس وكذا. جا الطيب ابو الحسن الله يرحمه وعبد الرحمن عزيز، خاطر عبد الرحمن عزيز كان يمثل ومغني. قال له هاي خديجه معانا، ذاك الوقت كان يسموني اسم الحقيقي خديجه. جا هو قال لهم يا ودي خاطيها، قال لهم ما جات حواسه ما تعرف والو. قالوا له حنا نتلهاو بها. بداو يحفظوا فيها في الشمالي، فيها هو راه يمشي وهي تحفظ تحفظ تحفظ. قولي هكذا واسي هكذا وعملي هكذا، وكاين الحوايج واش قريت تلبسي طلابه. قلت لهم هذا في الاول بديت نطلب. طلع ال rideau، هي الصاله تبارك الله كانت مطبقه في قسنطينه في الصيف. قالوا لها هي ليك، هما دخلوا. الطيب كان يخدم الدور تاع القهوه هكذاك، ورافد على درعتيها وبدايا وشم شغل الجزائر القديمه هكذاك، الدور هذاك زعما قهوجي، والناس قاعدين يشربوا قهوه. قال لها دخلي تطلبي برك في سبيل الله. قلت لهم لا لا، قلت لهم انا ما ندخلش، انا ما نعرفش، انا هبلت، انا لا لا. هي عبد الرحمن ما تخافيش كذا. الطيب لداخل، عبد الرحمن مرني. طيب قال لي واش حبيتي انت هنايا؟ قال لي هذا حتى قال لي في القهوه تزدموا. قال لي بديك الخلعه في سبيل الله، في سبيل الله، يا عباد الله، يا كذا، يا تاع ربي في سبيل الله لله، يا المؤمنين انا وليا في سبيل الله. جا واحد قال لها يا سمعي انتيا، هيا قال لي ما زلتي صاحي تزوجي على روحك. عاود déjà طلع لي degré. بديت انا رحت للطابله الاخرى، قال لي روحي تخدمي على روحك، قال لي مازلتي صغيرة. اطلع لي انا الزعف هذاك اللي محسوب، بديت نبكي ديال صغرني الحال. قلت له ما تستحوش، قاعدين تلعبوا في الدومينو وسيادكم ماتوا قتلوهم، الرجال ماتوا عليكم، قاعدين هنا مع الكارطه. قلت له انا صغير، قلت له انا راجلي قتلوه في خراطه وخلى لي 5 دراري، عمري ما خدمت عند النصارى. قال روحي تخدمي. قلت له ما نعرفش، قلت له انا عند بالي بني عمي يرفدوني، اتفوه عليكم. وبديت وناضت الصاله التصفاق الدنيا. هي كملت والصاله قلبت تصفاق، طف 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 طف، خرجت. ها يما، ها قالها ايش بيك؟ قالها راه شوفي شوفي راكي خبزتيها من قبيلة وحنايا نكزو ما درناش انت ال succès ديالك من تم. الهاشمي عايشة، هذه انتي؟ نعم يا الهاشمي، انا كنت خايفة لا ما تعقلش وجهي، السنين يبدلوا الوجوه، كنت خايفة لا ما تعقلنيش. وجهك ما زال عليه النور كيما كان هذه مدة سنين. حياتك وحياتي ضاع، هذا ما قدر علينا الإله. على كل حال أحمد الله اللي خلاني نشوفك لآخر مرة قبل ما نخرج من هذه الدنيا الغدارة. على كل حال الحمد لله ونشكروه اللي أعطانا القوة اللازمة باش قابلنا بها الشيطان وتغلبنا عليه. حياتك وحياتي ضاعت يا عايشة، بصح جازت كلها في الشرف والحمد لله. ايه راكي تبكي اليوم بدمعة خفيفة، لكن لو كان بعد هذيك الفرصة الحزينة اللي فرقتنا كملنا المراد اللي زينونا الشيطان في رصالنا، وكان اليوم تكون الدمعة نتاعك دمعة تحطيم لعرضنا وشرفنا، هذا الدمعة اللي ما تقدر حتى يد تمسحها بلا ما تنحرق منها. بقاي على خير يا عايشة، الله يزين لك أيامك الأخيرة. اليوم الربعين عندنا ما نستغلوا أشعار، نسكتوا ونصنتوا. هضر بينا. هاي جابت النوار يعني. يا قبر، كيفاش خيالك البارد وظلامك الأسود قدروا يغرقوا على حبيبي. ماما ماني حبيبها. أمان. يا قبر، محال باش تكون بستان جميل، محال باش تكون تشبه للسمانة علي. يا سلام على هنا. يا عيني عليك وعلى هالكلام. لكن كيفاش راني نشوف في قلبك قمرة تلمع وياسمينة منورة. سلامون سلامون. ماما. يا حبيبي يا حبيبي، صورتك مدفونة في قلبي ودود قبرك محال يقدر يمحيها. واش ويا راك تسمع كاش راهي على حب راجلها. تعرف كيفاش هادي راهي تتكلم شغل هذيك مدام تاع الف ليلة وليلة. هي لو كان مازالني في الحياة. والله كنت نتزوج بها. شكون اللي حافظ عليا وشكون اللي بيا؟ انت اللي كنت تجيب لي القوت والو من البحر. ده تخرع، ده تطلع على فؤادها. ماما نو. ايه ما نكذبش، كي نقول كنت تجيب لي القوت والو من البحر. نقطة البحر هاي تهضر حكمت في مات البحر هذا، نقطة حكيت فيه. بعد الشر عليها. ودوخ يا حبيبي، ماني لا بقوت البر ولا بقوت البحر، ما انتو خليتني قفة بلا يدين. هادي مسكينة تحب الزنتي ولا غير بكاتي معاها؟ أخيك في الحياة كان حواتها، بما البيعة كنت نشبع لها الحوت بالكازيات. اسمع، احبس بركة ما تخلص الدعوة. اسمع، واش تقول لو كان يسمع لك راجلها ماشي هذاك نرجع في الموحد. بركة يا اخي. واش؟ راني نشوف على جبينك علامة الهول والوسواس. مد لي يدك نشوف. راني نشوف الخطوط نتاع يدك علامات الفرح والسعادة. اقعد يا وليدي، اقعد. راني نشوف يا وليدي في طوموبيل كبيرة وانت تسوق فيها، وراني نشوف فيك مسافر رايح لبلاد بعيدة، وراني نشوف مالية كبيرة بين يديك، ما نقدرش نقول لك إلا تورثها وإلا تربحها. جبت معاك البركة باش نفتحوا بيبان الخط. سامحيني يا خالتي حنيفة، هذا ما عندي. ولكن يا وليدي بهذا الدراهم ما نقدر نفتح لك حتى باب. ما عليناش، باش ما نطولوش الزيارة نضرب لك خط نتاع الكارطة. Nouria est donc née en 1945. Et ce, malgré les réticences de son mari Qasdabli, qui finira par reconnaître qu'elle a du talent. Et surtout, beaucoup de courage. Car Nouria est analphabète, mais sa volonté d'apprendre à lire et à écrire sera plus forte que tout. Elle sera d'abord épaulée par son mari, ensuite par l'ensemble de la troupe qui représentait pour elle sa famille, sur qui elle peut compter à n'importe quel moment. En 1947, Mahieddine Bachtarzi rassemblera cette troupe ainsi que plusieurs autres autour de lui, afin de donner naissance à une seule et même équipe. La première à se produire à l'Opéra d'Alger, et ce, sans ménager aucun effort. Bachtarzi fera appel à Nouria la première fois pour un rôle de bédouine. Elle sera à la hauteur des espérances de son maître et militera, comme les autres, à ses côtés pour l'amour du théâtre. وهذا واش به يا لالا، هبال ولا خصو عقل؟ ما نعرف واش خبر. سحر وعماه قنصوق يا سلخي، رجع يشاهد به وفي الاخر حب يمحن به بنته المسكينة، طفله صغيرة شابه حب يمحنها بهذاك العكروس. ودروك وين راح لالا؟ احبط للجزائر، قال لك عنده صلاح. لالا ليلى سمعت ولا مازال؟ لو كان تسمع تقتل روح. كاش نديرو كاش نديرو يا زاهية، دبري عليه خليوه يعطيها له. انا راني عجوزة، ولو كان يبقى غير هو راجل ما ناخذوش. وعينيه ما شفتيش عيني كيفاش عينيه الزبدة. شفتو يا لالا؟ عيني منقط. اسمعي لالا، مرات خوها سمع. تعرفي واش يلزمنا نواسو يا لالا؟ بقات لنا حاجة وحده نواسيوها. هي يلزمنا نتفقوا الكل كيما رانا ونجو على كلمة وحده. انتيا سيدي حميد خوك، مراد، عمر وليلى، نجو على كلمة ونخرجوا ضد السيدة ونغلبوا في روحي. ها احنا شكيتنا قلبه يا زاهية، انا نعرفه إذا قال كلمة حتى واحد ما يقدر ينحيها. بوه راهو بعدا فات الحد. راني نشوف عندك شنتوف مهم، وهذا ال bracelet هذا تاني ما نظنش موجود عند بزاف نساء بحالك. شريتهم في الحانوت اللي قلت لك يبيع برخة، وجبتهم معايا هكذا باش تشوفهم اذا عجبوك تشري. جيت مقصودك يعني باش. لا محسوب حبيت نقول اذا كان. لا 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 خلاص خلاص خلاص، انت قلتي وحنا تفاهمنا. بلا شوفي، ما نشري للعروسه نتاعي غير كيما هادو اللي عندك انتيا. ولي تشوفي نشوف. شوف ما عليها. بسم الله بسم الله بسم الله، خيرك يا ربي. سنة هكذا كيف. يفرح بزاف وليدك لما تهديه لعروستك صياغة كيما هذه. معلوم، وما تخافيش، نقول له باللي الفكرة جاية من عندك انت. ها شفت؟ شحال هادو قلتي بعدها هكذاك؟ الشنتوف وحده ب 100,000. وال bracelet ب 50,000. 150. ايه بارك الله. غيا صحيتي، بارك الله فيك. مالا شوفي، انا عطيت لك 155,000، 150 حقهم وخمسة خليهم قهوتك، الله يسمح. واه يا راجل، رد لي صياغة. هذيك صياغتي. ولاش نردها لك؟ ياك بعتك وعطيتك الدراهم باش تشري لي شغل المرت وليدي، ولا نخدم عليك تاني. سيدي فخرون، يا خيرك تقدم ماشي بصح. ما كان حتى قدمه في هذه. سبحان الله، بعتك شريتي لي قضيتي لي صلاح، الله يسلمك، تاني رحمة الوالدين، هذا ما كان. وها عليا وعلى سعدي بوه، وقيل حصل فيه بالو يا ناس. واشنو؟ سيدي فخرون، الصياغة هذيك ديالي انا جبتها لك باش تشوفها، اذا كان عجباتك تشري لها بالعروسه المحانه لك تترف بيها، تشري لها بحال هذه. شوف واشنو؟ انت تاني حسبتيني مهبول كي اخوين، وجيتي لهنا باش تسميني وحسبتيني مهبول. ها؟ يلا اخرجي من داري هذه. وعليا وعلى محنتي وعليا توخت وعلى سعدي يسب وسعد الساعة المحانه اللي جابتني لعندك. يا راجل خاف ربي نعلب لي رد لي صياغتي. قلت لك اخرجي يا جسنا، نعلة الله عليك. واشنو؟ حسبتني بعد مهبول. ايه هيا خرجي قبلي. هذا سميتوني مهبول، سميتوني دروش، خرجت من عقلي، نخرج من عقلي مني بصح، بعد ونبدا نقتل ونكسر ونفر ونعب وندفع بعباد الله ونسمع بعد. خفت تشوفيه لا يعود يموت قبل الفاتحة. لكن الطفل ما تفهمناش عليه. ومن بعد في الحالة اللي راهو فيها عنده زايد ناقص. عنده هو زايد ناقص، اما عندي انا ما نقدرش بالحياة قدام الناس، احنا من عائلة محترمه. يوسف وليدي ما يسقطش لهذا الحد، عروسه ومعاها ولد. مليح، نزيد لك 200 piastres زيادة والحوش يبقى ليك. نكتب لك عقد على هذا الشيء، لكن عندها حق باش تبقى ساكنة هنا مده عامين، سمعتي؟ لكن هادو يكفوني بالحاره حق الدفينه ولا زا. لكن معليش بصح تعاوني في الخدمة. وين منص هذا الراهب؟ من غير شك اهرب من شباك الخيامه. يا ربي كاش نواسي، دوق يروح يخبر ناس القرية الكل ويطيحوا علينا على جال يوسف ولادي. من غير شك راهم في التبنى يسكر، دوق نروح نحوس عليه. بصح ما نحبوش يشوف الطفل. الطفل نخبيه. قولي لي علاش جبتي راهب وما جبتيش قسيس؟ فات فيا سبقت له النص وحتى هو يقضي صلاح. خبي الطفل. نخبيه. واش كنت نقول لكم؟ وسعوا خواطركم. الخطيبه غير كيما لحقت من البلاد يلزمنا نعقدوا في الحين. اسمحوا لي 5 دقائق. اتفضل. كنت متيقنه اللي تلقى البريح في القرية كلها. هيا يلزمنا نعقدوا في الحين. ها هو العقد نتاع الزواج. الشهود انا اخو العروسة. تعاهدي تكوني لزوجك زوجة صالحة مخلصة مرتبطة معاه حتى يفارقكم الموت. نعم. وانت تعاهد زوجتك تكون لها زوج صالح مخلص وتحافظ عليها حتى يفارقكم الموت. وانت تعاهد زوجتك تكون لها زوج صالح مخلص وتحافظ عليها حتى يفارقكم الموت. معلوم، ما راك تسمع فيه كي قالك نعم؟ طيب، إذا الخطبة تمت. En 1949, Nouria est comblée par la naissance de Fouzia, son unique fille. Elle est ballottée entre son rôle de femme, de mère et de comédienne. Son bonheur est complet. Au début des années 50, le MTLD, le Mouvement pour le triomphe des libertés démocratiques, appelle tout le monde à s'engager pour la cause nationale, y compris les artistes. Nouria et son mari répondront à l'appel aux côtés de Badir, Raïs, Hassani, Rouiched, Ahmed Wahbi, Nemri Latifa et Aouicha. Ils entameront une tournée internationale et interpréteront des pièces à texte engagé, ainsi que plusieurs adaptations de Montserrat et de Molière. Ils seront dirigés la première année par Mohamed Farrah, dit Razi, la seconde par Bachtarzi. L'ensemble des recettes des représentations étaient versées au mouvement pour l'achat d'armes et de médicaments. قبل ما نحس البنادر ترجع صيحة المدافع. ردوا بالكم تغيصوا في الأفراح قبل ما القرون تتحرك وتتألم. ردوا بالكم تسهاو، راهم واقفين ومقابلين العدو. أما الآن الدم اللي كان سايل راهو انتهى من جراه والنار وقفت. أبقاو دايما كنمر فوق الأغصان، نايم في السكات وعايم وباقي على حذر. ردوا بالكم انتم اللي تلزموا السكات. نعم، احنا اللي كنا دايما مغبرين في الجبال ورجلينا تجرحوا بشوك الغابات. اليوم رانا جينا نهدو بشجاعتنا للحياة الجديدة، كيف اللي يكون عرقان ويبحث عن البرودة في الواد. عندكم الحق، سلاحكم اليوم يلزموا يكون أعمال أفكاركم ويديكم. هيا يا نساء، هيا يا بنات، الحقوا الرجال والشطحوا وفرحوا معاهم في الحياة الجديدة. هيا يلا. وانت يا بنتي علاش ما تلحقيش هذوك الناس اللي ملوا ما بقاو في حي رماد غزوات جدودهم؟ يلزمك تفرحي معاهم، راهم ملوا ما بقاو كي العقاب فوق الجثة اللي مرمية فوق حيط بناوه جدودهم على النص. اما مازال ما وجدتوش. شكون هذا اللي ما زلتي ما وجدتيهش؟ اللي معاه حياتي جديدة تتبنى. وجوه هاد الناس راهي فارغة، ما كان حتى شي فيهم. واش رايحة ترجعي يا نبيلة يا بنتي؟ هاو انا ما نظنش اللي تعجبه. هو علاش نزعق عليها وتزوجوا، وزيد يماه راهي قابله. يماه ولكنه هو بركة ما تبهبلي عليه. شكون قال الرشيد يخلي فاطمة لو كان ماشي صحاحه اللي مديتهم له، وهو ما فاق بوالو. لا هو ولا يماه، حليمة كانت حاسبه غير باش ينسى فاطمة. بصح انت بالك تنساي. وشنو؟ نسيت التعب اللي تعبته والشي اللي وعدتيني به. ايه غير ما تخافيش يا خير. نشري لك زوج محارم محرير، ثلاثة اذا حبيتي. ان شاء الله يقبلها برك، ذاك النهار ندير وعده. قلت لك غير اتكلي عليا وما تخافيش. وانت راجلك ما فاق بوالو؟ لا ما فاقش. مزية هكذاك نكملوا مقصودنا بلا ما نتحيروا. وانت من جهتك ما تنسايش يوصي حليمة مادام في هذه الحالة يعاونهم، هكذاك ما ترجع تشوف غير في بنتك. فهمتي مقصودي؟ فهمتك يا لا خيره، والله يا لو كان ماشي انت عمرنا ولا كنا نقدروا نزوجوها، لا انا ولا باباها. باباها ما كنت اللي قطع لياس راه واجد باش يمد النص من ماله. ما نقدرش نبقى كثير في هذا الدار، لا معاه ولا معاكم. خوخه واش بك يا طفله هبلتي؟ لا ما نقعدش لهنايا، 5 شهور وانا ساكته. اديني معاك يا يما، قولي لبابا يجي يديني. خوخه سكتي واش خضاك؟ لو كان نبقاو في هذا الدار نرجعوا بحالو. ما تخافيش يا بنتي، رايحين يسيبوه ناس القرية الكل راهم يحوسوا عليه. ما عندي حاجة، نحب نولي لدارنا. وليت نخاف منه، وليت كل ما ننظر فيه نحس كلي الدم راح يخرج من عينيه. راني خايفة يما، اديني معاك يعيشك. تبقاي هنا حبيتي ولا كرهتي؟ En 1954, après le déclenchement de la guerre de révolution, le FLN appellera les artistes à se mobiliser et arrêter toute collaboration avec les Français. Le couple Qazdarli répondra à l'appel. Nouria accueillera les Moujahidines dans sa maison et leur prêtera refuge, alors que son mari militera à leur côté, jusqu'au jour où il est arrêté. Qazdarli restera 3 longues années en prison, de 1956 à 59. Nouria continuera malgré tout à abriter les Moujahidines et ne ménagera aucun effort pour subvenir aux besoins de sa fille et de ceux qui avaient besoin d'elle. Nouria reprendra le chemin de l'opéra et se lancera dans le monde audiovisuel, en participant à de nombreux sketchs et courts-métrages pour l'Office de radiodiffusion et télévision française, l'ORTF. Elle mènera un rythme de vie infernal, partagé entre sa fille, l'opéra et les studios de la télévision, à l'époque situés au foyer civique du 1er mai ou aux Eucalyptus. علاش ناس بكري قالوا الله يعطينا جيران بلا عينين؟ عندهم الحق معلوم. لا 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 واشنو تاني؟ هاجا دخلي. حمس الخير عليكم. يمسك بالخير. واش حبيتي؟ هذاك اللي جبتيه الصباح كاش ندير له؟ واشنو هذاك؟ ولا جبت غير حاجة وحده؟ هاد الحلوشه الصغار اللي عينيهم يبطسوا. ذاك يقولوا له سردين ماشي حلوشه يا دروشه. كيفاش؟ وانا وراني عارفاته، شفتو مرة لكن ما نعرفش واسموه. الله ياتينا بالصبر. سعفي سعفي يا حبيبه، سعفي سعفي. واش تعملي؟ راني قريب نهبل، اش نساعف؟ ايوا رانا قلنا لك على اسمه، هو دروق هو من بعد اشنو؟ جيت نقول لك اذا نسخلوا الماء والصابون ولا نديروا هذاك الطاجين. بسم الله الرحمن الرحيم، واش صار هذا الشيء يا ناس؟ لا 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 لا، نديوه للحمام باش يعرق شوية ونزيدوا له نكيسوا له ولا lessive والصابون. ها؟ فين شفتي السردين وفي الماء والصابون؟ في بلاد باباك. ياك انت قلتي لي ذاك النهار يلزم الماء والصابون. ها السمع، فهمي هذوك يا لا تامو وقالت خيرها ساعة فيها ذاك النهار. ما عن السبق قلت لك سخني لهم مية واسي لهم رغيوه صابون. اما هذا سردين يا اللي ما عندك لا فهمه ولا ودنين. وانا وراني عارفه بارك تعيطي عليا، فهميني بالسياسة نفهم. 7 ايام وحنا في حمام الوان وما بريتيش. واشنو تكون قاعدة هنا 3 شهور ولا واش؟ هيا نوضي ضربي تحميمه، اش راكي قاعدة تما كي مبقله؟ والدجاجه ديال اليوم ذبحتها. الدجاجة راهي طيب مسلوخه هنا لداخل. يروح يضربي تحميمه وكي تجي تاكليها. ما نجمش نمشي. ما تنجميش تمشي. كاش راكي تحسي روحك؟ ركايبي يا قدور، ركايبي راهم فشلانين. والعتروس قدور شريته قدور العتروس. العتروس ما كاش، سقسيت مول الشي قال لك العتارس ما كاش هنا، كاين غير المعز، مالك ما ديت له معزة. والطالب ياك الطالب قال لك يلزم عتروسك حل يا قدور، كيفاش؟ ولا مكاش العتروس راني ما نبراش. واش تحبي نواسي دوك انا؟ واش نواسيلك؟ العتارس ما كاش. يا دي حلوة دوك نروحو كيفاش؟ قال كاين المعيز ما ديت معزة وخلاص. لا لا أنا نحب العتروس، تشريني العتروس. واشنو تخليني هكذا؟ تخليني هكذا عايبة، إلا ما كانش العتروس راني ما نبراش. واشنو دوك ديال ال chantage هنايا ولا واش؟ هذا كل منك انتيا، حبيتي تاكلي كبش وحدك، تخلعي كبش العيد وحدك. شوفي كاش ردك ربي سخطك، شوفي كاش راكي مبقله ومعوجه وعينيك خارجين كي البنانه. دائما وانت مع التصويره ديال يمك. ما كما دخلك، هذه حاجتي. الله يلحق بها الجبانه. علاش راك تضحك؟ عليك انت عمرك ما تجاوب يما، تعرف علاش؟ لا، على خاطر تخاف منها. اسكت يا بليد. اش بك؟ ها تذكرت على يماك هو اللي يألم فيك؟ لا، الذبيحة نتاعك حتى تحط من فوق المقعد. الشاه فيك؟ شبيك؟ وبرك ما تتكلمي معايا بهذه اللهجة، وخوفي قدام يما ولا راني نتغشش. وتعرفيني كي نتغشش شحال نرجع قبيح. بوه عليك بوه. الساعة راه يتقدم. ايوا واش راك تعمل؟ انت تاني راك مقلق وراك تخمم باللي راني ظالمه راني متاخرة، واش تما مازلت ما ولدتها؟ ما عندي حاجة فيك، هذه الساعة راه يتقدم راني نوخر فيها. تحب تعمل معايا الحيلة؟ لا. راكي غلطه يا مرا، راهي 7:30. Après l'indépendance, Nouria continuera à régner sur les planches du théâtre national algérien dirigé par Mustapha Kateb, sans rompre avec le monde audiovisuel. C'est dans La nuit à peur du soleil de son grand ami Badir que Nouria entamera réellement sa carrière dans le monde cinématographique. Zahra! Zahra! مدلي الموس نتاعك. راني ماشية. يا زبيدة، يا لطيف، هما اللي هرسوها. يا ربي وصلنا، يا ربي وصلنا. وين كانت هذه القرعة من قبل؟ ما شفتهاش من قبل، هذه خدمتهم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خسارة، خسارة اللي هرسوها. هات نجم تحمد الله، لو كان لحوها على راسك لو كان صرعوك. عندك الحق، الحمد لله يا ربي. وهرسوها بالعاني باه ما تشربش. يا خلا ضربوهم. اسكت اسكت، ما تسبهمش يخلفوا دارهم فينا. وعلاش منعوني باش ما نشربش؟ ولا غير ظنيتهم بالعكس يدمروني لدلو. الله اعلم يا سيدي. دوك ماني شطرنجي، راسي راه يدور وريحة الماحية زادت لي في الشايع. يلا يا الزلبي طبخي لنا طاجين. واه. واش قف من تاع القرعة نرده باه نقيسه؟ لا، خلي حتى يجي ال commissaire ويشوفهم. كيما طلع لك. Nouria a interprété différents personnages, elle acceptera plusieurs seconds rôles, mais excellera dans les rôles de mère autoritaire, de bédouine ou de belle-mère. Elle sera à la fois pertinente, touchante et à chaque fois pleine de sincérité. اجيو تشوفوا زبالنا. يا اخي قماتو عيشها. بسم الله الرحمن الرحيم. شكون قال لكم متنا؟ وليدك؟ وعلاش قال لكم متنا؟ نهار اللي جاي يخطب في بنتنا قلنا له ما نسعاو غير هي، بلا ما نعطيوها غير اللي ما عنده حد في عائلته. ايه سعينا راجل باش نفرحوا به. حصدنا الدري والحشمه. يلا يلا نروحوا لدار يوسف، الحمد لله اللي عندنا زوج ماشي غير واحد. شفت؟ انا قلت لك النهار الاول بحثت عليه مليح الا ما راش كذب علينا. سكتي عليا، ما تزيديش همك انت. واشنو؟ بعد الشيء اللي صار دور عليا. في الحقيقة الشيء اللي صار الكل انت سببه. انا؟ ايه انت. هذا الراي المعوج جاي منك وانا تالف الراي نتبعك. شوفي فين وصلتينا. لا لا وصل الزمان. راكي وصلتي بتعالك، بصح كي تبعت دباراتك ما نلوم غير نفسي. هما لما يزول الغش عما يطلب السماح من باباه ويرجعوا متساعدين كيما كانوا، ومن بعد تفرغي في تجارتي. قول لي بك على فايدتك، ذاك الطمع كاش ما تنال منه، ماشي بك على بنتك. فايدتي انا كاره، انتوما لا لا. لا لا. فانا راكي ماشية ليلى. راني خارجه. وين تروح؟ نتبع زوجي. شد عليه محمود، ما تجيبش اللي يعاونك. ما عرفتش غير روحك بالكبش. حبيت نفرح اولادك يعيدوا بالصحة والهنا. يطيروا بالفرحه كي يشوفوك. ايه وين راهي مازال داخل ولا؟ لا لا راهي تضرب في فراشي. هاي هاي هاي. هاي دوك نطمو قشنا ويروح محمود يجيب طاكسي اللي يوصلنا. عزربوا شوية، انا راه محنوني هاد السادك. يحطيهم للارض، علاش شدتهم ياك مربوطين؟ اي نقزوا ويسوقوا طموا عليا الغاشي الكل. واش مازال من قشنا دوك؟ مازالت القفه نتاع السفنج والبيدو تاع السمن. هذوك ساهلين هذوك. روح روح شوف اللي يعاونك في القرش، روح. نروحوا ساعة الطاكسي اللي رفدنا هذا القش كامل ونروحوا. هيا روح. سهل الحال. الكبسه هرب. انت قتلوا الحبيب. ياو هيا ورجعوا ما تخلونيش وحدي بحر في البلاد. يا حي عليا خلوني وحدي نخد بحر. يا الحاج الحاج ارجع. بو عليا بو عليا بو عليا. كيما الله يسلمك يا بنتي، مرحبا بكم. الله يسلمك. واش راكم؟ واش راكي لابايا؟ لابايا. واش راكم مع الصحة؟ الحمد لله. هما كاع بخير. كي تكون الصحة والهنا هذاك ما يتمنى بنادم. سي بالقاسم. نعم. وقيلا كتب ربي نعيطوا مع بعض في مكة المكرمة. يما الحاجة ان شاء الله. سمعت بخويا يسهل يا اخي تاستو، نروحوا مع بعض. هو اللي خدم لي كاع الكواغط. هناني فيهم. يلا نروح في البابور اللي يروح نهار الاثنين الصباح. امالا كي بابا. ما طفرت غير فيا. De pièces de théâtre aux sketchs et films, Nouria aura travaillé et côtoyé avec les plus grands scénaristes, metteurs en scène et réalisateurs en Algérie. Bachtarzi, Keteb, Bedir, Gribi, Ben Dedouche, Mehdaoui, Mohamed El Hilmi, Rouiched, Moussa Haddad, Barti et tant d'autres. Nouria a su à chaque fois relever le défi avec talent et brio. تكلموا كما على ضربه ما نتفاهموش. عنده الحق، وحده منا تفهموا. ايه فهمي انت راكي قدامه. جينا نشوفوا l'inspecteur طاهر واحد القضية. L'inspecteur طاهر مازال ما جاش. سمعتوا واش قال ينسى؟ نستناو ولا نروحوا؟ لا لا نستناو. وين نروحوا؟ انا قاعدين هنا حتى نيجي. ما تقدروش تقعدوا هنا، استناوه برا. علاش يا خويا نستناوه برا؟ وهذا على قداش يجي؟ هذا كي يجي وقت ما يحب واحد ما يسالو. واحد ما يسالو؟ علاش؟ او يخدم عند روحه. واقيلا انت تحوسي تفهمي بزاف. عندها الحق، إذا كل واحد يحكم كما يحب رحنا في كل الزيت. هيا الناس كاع يواسونا شليك، هيا يرحم والديكم صح. علاش؟ وعلاش نديروا la chaîne هنا في ال Monoprix؟ والله يا سيدي درنا la chaîne على البطاطا، درنا la chaîne على اللحم، درنا la chaîne على ولاد الدجاج، درنا la chaîne على الزيت، وبغيت نزيد نديروا la chaîne هنايا. والله العظيم لو كان جاو نسا يتزوجوا بربع رجال كنت ناخذ pâtissier، boulanger، خضار و boucher، وما زدتش ندير la chaîne. هيا تكلموا ذوق ولا كشري l'inspecteur دا سكتو كاع. اذا هكذا كل وحده تطلع على روحها. لا لا جينا كاع لا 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 عقل اضرب بالوحدة. درك قولوا لنا واش تحبوا؟ واش نحبوا؟ السراقين يجوا يسرقونا في ديارنا ونجوا نشكو نقولوا لنا واش تحبوا. اجلو كان راكم تعسوا على رواحتكم وما يسرقوكمش. وكي نعسوا على رواحنا الحكومة على جات la police. عارفين واش راكي تقولي انت؟ La police راهي تخدم في خدمتها كما يلزم. سرقوا لنا الخطط نتاعنا. القطوطه اللي كانوا يدوروا في الحومه سرقوهم. والله غير الحومه سمعتت بلا بيهم، قعدوا غير الكلاب يدوروا. علاش تهدوا كاع القطوطه؟ كاين اللي يسرقوا لهم حتى حوايج. هيا تبعوني يالي. هيا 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 فرات فرات فرات. با تو كيف تقولوا الناس كيفاش عاملين القطوطه نتاعكم؟ وين اللي سرقوا لي حوايج؟ دوك رانا نهضروا على القطوطه. هيا يلا هيا راكي انت. مالي inspecteur. هيا مخلوقه كيفاش عامل القط نتاعك؟ كيما القطوطه الكل، كحل وعينيه زروقه. قط كحل وعينيه زروقه. انا قطة بيضاء وعينيه خضر. صافي القطة نتاعك blonde. هذا ما خصكم غير الضحك. يا اختي خلينا نحو شوية ضيقه الخاطر، رانا مشتاقين الضحك. والله غير عندك الحق، حنا منين نوضوا الصباح حنا في المشاكل، لكم نضحكوا شوية نهبلوا. بابا ما عندكش حويجات مسخن نغسلهم لك؟ كاين حاشاك يا بنتي 3 ولا 4 قمايج لهيه في الخيامه، غسليهم لي صح. ياه ما راني رحت نغسلها. انا نقعد مع سيدي الونس. اقعدي ريحي ريحي. قولي لي خدوج. نعم سيدي. عثمان مازال يسهر بزاف. مازال يا سيدي. البارح برك دخل على الوحدة ديال الصباح. حبش يحشم على عرضه ما حبش. ايه لو كان تشوف يا سيدي. اش؟ البارح لما قلت له ايا نروحوا نطلوا على باباك مسكين راهو وحده ومريض. ناضي يسوق معايا وقال لي واش نروحوا نواسوا عند هذاك وجه الزمان. انا وجه الزمان؟ نعم سيدي. صح. ولما شافني تغششت وحبيت نروح لعند بابا يا خي رجع جابني لهنا. صار انا وجه الزمان. ايه يا سيدي الله يحفظنا من هذا الوقت. ما تخافيش دينار ما يشوفوش من عندي. غاية هكذاك يخليك ماشي ليا. هكذاك ايه. بابا هذاك ما عندك الغسيل. هذاك ما كان يا بنتي. شوفي من بعد سخني لي شوية ما نتوضا. لا خلي حليمة انا نروح نسخن مال سيدي. يا ان شاء الله. ريحي ريحي. الحوينطه راني لقيت اللي يكريها ب 20 مليون حق المفتاح. ياه. و400 الف حق الكرا. ولا واش؟ حبيتي احنا اللي نعودوا نسلعوا ونتاجروا. الملايين رايحة داخله خارجه بلا حساب. فيقي فيقي. ربي يعيشك ليا يا العمر. حميده وين كنت؟ علاش بقيت حتى اليوم باش طليت عليا؟ 7 زواجات قبل منك. لا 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 حرج ما كنتش انت الاولاني وانت الاخراني يا عمري. وذوق تخبرني واش عملت فيها ولا لا؟ الجيران الوسطانيين ما يكملوش العام هنا. والتحتانيه. تحتانيين يا لالا، عائلة بولادهم وبكلابهم وقطوطهم وبهمهم وسخطهم، الشرع ما يخرجهمش، بصح نهار يكمل البنيان ويجورونا لسيان تاع الهمة وذراع، هما اللي رايحين يخرجوهم يا لالا، بلا ما نصدعوا روسنا. Côté feuilleton, Nouria gravera dans la mémoire des téléspectateurs son rôle dans le feuilleton de Jamel Fzez, El Massir. Un succès qu'elle partagera avec son amie Farida Sabounji. El Massir aura été l'un des rares feuilletons algériens qui aura duré dans le temps. En 1994, Nouria et Qasderli sont poussés à la retraite par le Théâtre national algérien. Une retraite anticipée aux yeux du couple qui pense pouvoir encore donner, car selon eux, on est comédien et artiste pour la vie. La dernière grande pièce interprétée par Nouria sera l'adaptation de la pièce La Maison de Bernarda Alba. Une pièce sans égale à l'honneur de cette grande dame qu'est Nouria. الرب ياتيك بالصحة والصبر باش تطلبي له الرحمة. ربي يجعلك تمتعي بغلة زوجك زمان طويل. ربي يستر بناتك ويحفظهم في بيت باباهم. بركة فيك، ربي يسلمكم بعضكم. بركة فيكم. ربي يرحمه ويوسع عليه ويعطيك صحتك باش تضمني سعادة بناتك. هذا المبلغ من عند الرجال على صلاة المرحوم. استكتري خيرهم وقدمي كاس من الخمر العتيق. مقدادينا مقدادينا. روحوا ادخلوا لدياركم، بداو تطولوا في لساناتكم في الشيء اللي شفتوه. ماذا بيا ما يزيدوش يعتبوا باب داري. برناطة ما عندك ما تقولي، ناس القرية كلهم جاوك. نعم جاو شوحوا لي الدار بصنانهم وكلامهم مسموم. اوه يما ما تزيديش تقولي هذا الكلام. هكذا لازم تكلموا في هذه القرية. أنا قلت لك يا زليخة أنسيبك السيبو حدبة عن جليل فيلسوف عظيم. يقولوا على هاد الناس الحدبيين عندهم زوج مخاخ، مخ في الراس ومخ في الكتاب. حلوة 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 والله انها حلوة، يرحم ذاك الام يا زليخة زوج مخاخ. تحكوا على الخالق ولا على المخلوق؟ الحياة معكم صعيبة، صعيبة عليا. يا خسارة نهار خطبتكم في بنتكم شفتوني عايرتوني وزنتوني، ما قالش كان مجهول وما تعرفونيش. يا سيدي بوحدبة غلطنا سامحنا. يا حبيبي غلطنا واليوم رانا مندمين. ربي حاسبنا إذا خلينا بنتنا تجوز طول حياتها مع الفايدة. خلينا مقصود الكلاب. اسمع، كون رزين وميز انت بنفسك. هذا المرأة حصلت إذا راحت الحمام ولا التياترو ولا سيدي محمد ولا العرس، انسى الكل يوروا فيها بالصبر. En 1999, Nouria est déchirée par la disparition de son mari Qasdarli. Elle décide de se retirer du champ audiovisuel et cinématographique et tire définitivement sa révérence au monde artistique. أنا نستنى فيه يشرب الدواء تاعو دوك ولا من بعد؟ وهذاك هو الدواء. إيه هادو هما القطرات اللي عطالو الطبيب. وذاك الورقة واش مكتوب فيها؟ أو حاط له يشرب 15 قطرة 3 مرات في النهار، ويقدر يشرب إذا كان صعب عليه التنفس ثاني. تشرب دواك دوك ولا من بعد؟ يا بابا هذا الدواء مليح للضيقة. اشرب دواك يا راجل، ما طيحش السما. ودوق صبر شوية وخذ الشيطان. وطبيب ها هو راه عبد العزيز باش يجيبو، دوق يجي. راني نحس كلي جبل راه على سطري. اما لا عندك الضيقة ماشي مرض القلب. وهذا الدواء لاش يليق؟ هذا الدواء يليق للضيقة وللقلب وكذلك للدم. اما لا الطبيب يعرف واش عطالو. فرغيلو. قلت لك ما نشربش. بشوية عليك بابا، ما تحمقش روحك. يما ما تكسريش راسك. كي يقول له عقلو يشرب دواء وحده. هاولك سمحوا لي. روح. بابا بابا واش بيك؟ واش بك بابا؟ يما واش راكي؟ بخير. يا الحاجة يا اختي واش نقول لك، والله غير الدمعة جاتني كي سمعت الامام يهضر. ماشي غير انت يا الحاج يا خويا، وانا عن بالك تبدلوا طبايعي وعوايدي باطل في رمضان. شكون اللي ما تبدلوش عوايدو؟ سمعتي واش قال الامام على الصيام؟ قال الصيام ماشي غير على الماكلة والشراب. اوه وعلى المشمال. الصيام تاني على الهضرة. كيفاش؟ الصيام تاني على الهضرة؟ قال الصيام تاني على الهضرة. كاش هذا نصوم على الهضرة؟ الصيام على الهضرة يعني النميمة، معناه ما نسبوش الناس، ما ندوسوش مع الناس، ما يلزموش يتعارك مع الناس ولا يسمى فاطرين. راني نشوف الكلام راهو خانقك. هيا هضري هضري. ما عليناش يا سيدي، قلنا تقطع ما نقطعوش، وكي زعفوك عيناني يا جيراني، ها؟ تاني نسكتو ما نقول والو. اسمع الحاج، انا ما نقدرش، القلب لحمه. لا لا تقدري، والو يظلموك قولي اللهم اني صائم وما نقولهم والو. تم الحكمة يا الحجة كيما تقولي والو، هذيك هو الصيام، فهمتي؟ Plusieurs hommages seront rendus à notre doyenne du 4e art, désormais considérée comme un repère exceptionnel et incontournable pour une multitude d'artistes et de comédiens. Nouria aura joué dans plus de 200 pièces théâtrales, 160 téléfilms et 4 longs métrages. Elle fera tout de même quelques rares apparitions sur le petit écran. La dernière en date, l'hommage qui lui a été rendu par l'émission C'est son chou de Canal Algérie. Nouria, ça vous fait quoi de vous regarder dans un miroir et répondre à des questions? Est-ce que ça en fait? Qu'est-ce que ça vous fait? De vous regarder comme ça en face d'un miroir? Eh ben, je me regarde et je regarde que j'ai vieilli. Mais على كل حال الحمد لله. Parce que je demande à المرايا, c'est la santé. C'est ce qui compte dans la vie. Quand on a la santé, c'est tout. Ben justement, avec vos 93 ans, quel est le secret de ce joli teint? C'est-à-dire من عند ربي، شي يعطيه ربي. Nouria, est-ce que vous avez conscience aujourd'hui et après toutes ces années que vous êtes une grande dame du théâtre algérien et une école? Ah, écoute ma fille, non, il ne faut pas te... c'est la prétention. Hein. Non, non, je suis une simple comédienne, comme tous les comédiens. Mais grâce à Dieu, j'ai réussi quand même dans ma vie, dans le cinéma, la télévision et le théâtre. Et ce que j'ai réussi, c'est d'être aimé par le peuple. C'est difficile pour vous d'arrêter le théâtre après tout ce que vous avez pu vivre avec votre époux et vos amis comédiens et comédiennes? Ah, écoute, ma fille, quand on prend de l'âge, c'est fini, on laisse la place aux jeunes. Hein. Mais est-ce que vous restez nostalgique quand même de toutes ces années de théâtre? Bien sûr. Je me rappelle toujours, je vais toujours dans le passé quand même. Hein. On n'oublie pas son passé. Hein. Vous avez déjà pensé à écrire vos mémoires et votre parcours et ramasser tout cela, tous ces souvenirs dans un livre? Oui, il y a ma fille qui s'occupe de ça. Je fais la mémoire. Et je pense, Inch'Allah, que c'est réussi. Il a Rabbi tawalli fil amr. Amin, ya Rabbi. Je sais que toute votre vie de comédienne est moments forts, rencontres, souvenirs. Mais quel est le moment qui vous a le plus marqué dans cette carrière? Ce qui m'a marqué, c'est mon métier, c'est la comédie, c'est le travail que j'ai fait dans ma vie. C'est ce qui m'a marqué quand même. Vous êtes une femme publique qui ne refuse jamais des photos à ses fans. Qu'avez-vous à leur dire justement ce soir et spécialement à tous ceux qui vous ont été fidèles depuis plusieurs années? Mais c'est grâce au public si on est des artistes. Hein. Si quand on a vraiment un bon public, un public qui vous aime, c'est normal. Hein. Pour vous, être comédien, ça s'apprend ou est-ce que c'est un don? C'est un don et puis ça s'apprend aussi. Hein. Malgré le don, il faut apprendre quand même. Hein. Puis il faut avoir des bons professeurs aussi. Noria, quel a été le moment le plus difficile de votre vie? Eh ben, le plus difficile, c'est quand je perds mes amis. J'ai perdu tous mes amis, ils sont morts. C'est ça le plus difficile. Quel a été le comédien ou la comédienne avec lequel ou laquelle vous avez eu le plus de plaisir à jouer? Enfin, j'ai eu le plaisir de jouer avec Madame Keltoum, الله يرحمها, avec Madame Latifa, plusieurs comédiennes, hein, et plusieurs comédiens. Aujourd'hui, avec tout l'amour que vous avez eu, que ce soit de la part de votre époux, de vos enfants, de vos fans, des comédiens, des comédiennes, de vos amis, finalement, quand vous faites le bilan de tout ça, vous avez eu une vie assez heureuse? Un peu heureuse, un peu... Hein, quand on a des moments difficiles, hein, comme tout le monde, hein, c'est pas toujours la vie n'est pas toujours en rose. Hein. Et qu'est-ce qu'on pourrait vous souhaiter aujourd'hui? D'habitude, je pose cette question à mes invités, mais vous, j'aimerais tout simplement vous dire que ربي يطول في عمرك. C'est ça. الله يسلمك. Merci beaucoup, Noria, d'avoir répondu à nos questions face au miroir. Et moi, je vous remercie de m'avoir reçu. Et puis, je vous dis franchement, c'est un plaisir. Vous m'avez honoré et c'est ce qui compte pour moi. Et je vous remercie beaucoup. Merci, Noria. Voilà, on arrive à la fin de notre émission. Je tiens à remercier tout particulièrement notre fleur du théâtre algérien, Madame Noria, ainsi que sa fille Fouzia, qui n'ont pas hésité à m'accueillir chez elle et à m'accorder une interview. Séquence d'archives est terminée pour aujourd'hui. J'espère que vous avez pris plaisir à la regarder. إلى اللقاء.